السلام عليكم، مرحبا بكم. كما عودناكم دائما مع اثاث القلالي في العطف ولا اثاث الغرب الجزائري. اليوم رانا عند مشتري، جبنا له chambre اللي راهي tendance في الصيف هذا تاع المثلثات، حاجة شابه ما شاء الله. ال prix تاعها راه 6 ملايين بالسومي كرسي. للاسف اليوم النهار التالي تاع ال prix تاع 5 ملايين ونص تاع هذا، اخر زبون يستفاد منها ب 5 ملايين ونص. bon، هذه ال prix تاعها 6 ملايين بالسومي والكرسي، حاجة شابه ما شاء الله. فيها ثلاث طاجيرات على اليمين، ثلاثة على اليسار، la finition ما شاء الله. عندك ثلاثة على اليمين، واحدة تاع الوسط تاع التعلى، فيها الإنارة ثانيك هاي ليك. كيما قلنا لكم، هذا آخر زبون يستفاد منها بسومة 5 ملايين ونص. الوقت الحالي راهي ب6 ملايين بالسومي والكرسي. bon، نوري لكم البونك تاعها. هذا هو البونك تاعها كيما راكم تشوفوا. table de nuit تاعها deux tiroirs، حاجة شابة خاوتي، la finition نحلو بسهولة كيما راكم تشوفوا. هذا هو البونك تاعها، حاجة شابه، la finition en capitonnage. فيه البونك تاعها فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، يجي معاه السومي، يعني العارضة الخشبيه، وال matelas حسب الاختيار. ال matelas خاوتي تتباع وحدها من 1,2 مليون وطلع. ال matelas D 25 ماشي حاجة عيانه ولا تستفاد مع la confesse هذه، trois tiroirs تاعها الكرسي هذيا و la confesse trois tiroirs كيما راكم تشوفوا خاوتي. هذا هو الغرفة تاعنا، استفاد منها الزبون بالبركة عليه، ومرحبا بكم خاوتي.